Bonsoir tout le monde, مرحبا بكم في une nouvelle vidéo. Bon, الفيديو اليوم نصور فيها في الليل, donc j'espère que la lumière ça va. Alors le sujet de notre vidéo, c'est je ne sais pas dire non et la différence entre l'égoïsme et l'amour de soi. ما نعرفش نقول لا والفرق بين الأنانية وحب الذات. En général, la personne qui ne sait pas dire non, اللي ما تنجمش تقول لا لحد يطلب منها حاجة, généralement تلقاه une personne اللي هي مركزة ياسر على صورتها قدام الناس. هذيا c'est un cas qui est très répandu, وساعات تلقاه الإنسان بيدو ماهوش فايق اللي هو عنده الحكاية هذيا. Ce genre de personne, il veut toujours que l'autre soit راضي عنه. معناها هو أنه يوصل بصورة إيجابية عند العباد الآخرين, يحبهم ديما شايفينه إيجابي ويسمع منهم ديما كلام إيجابي. اش معناها يشوفوه إيجابي؟ معناها يشوفوه une personne bien, une personne serviable, une personne bonne, طيبة, il est serviable, il est gentil, etc. Donc on dirait que cette personne, qu'est-ce qu'elle est en train de faire? Elle est en train d'acheter sa valeur. معناها on dirait قاعدة تشري في قيمتها من عند الشخص الآخر. or que كانك انت باش تقعد ديما تشري في قيمتك من عند الشخص الآخر, راك باش تقعد طول عمرك ما تنجمش تقول لا. علاش؟ Parce que automatiquement, le jour où tu vas dire non, tu vas recevoir que des réponses négatives. Les réponses négatives هما نوع من أنواع الاتهامات السلبية. الاتهامات السلبية هذه تنجم تكون دو جونغ خسارتك, ما كنتش نستخايبك هكا, ساعة العادة انت tu es gentil, والله je suis choquée, comment tu peux être comme ça. انت في العمق رافض انك تسمع الكلام هذايا. دونك كانك تولي تتبع البروسيس هذايا, انه لو فات وقت اللي شخص يطلب منك حاجة تسأل روحك اسكو انا الحاجة هذه باش تقلقني والا مش باش تقلقني, يعني باش نشوف شنو هو الصحيح وماني باش نعمل الا الحاجة اللي ترضيني. انا قيمتي الحقيقية هو اللي ربي شايفه, يعني الخير اللي نعمل فيه وموش الناس وكلام الناس ولا كلام إكس ولا كلام إيكغيك, حتى لو كان زوجي وإلا ولدي وإلا بنتي. أنك إذا كان ما تتعلمش تقول لا باش تتحول الإنسان الناس الكل تستغل فيه. تنجم انت توا تكون في اللي ديبو, دونك ماذا بيك تلقى في روحك من توا راك باش ترسالك تجذب لحياتك, tu ne vas attirer que des personnes de ce genre, معناها عباد مستغلين. et le plus beau, وانا متأكدة من الكلام اللي نقول فيه, انه بعض الاشخاص والاكثريتهم باش تلقاهم الاشخاص الاقرب ليك, نهارة اللي انت اللي ديما تعمل, نهارة اللي باش تطلب منهم حاجة ولا تستنى منهم المعاونة, باش يقولوا لك لا. وهذا من الناحية الدينية ربي شو قلنا هذا ظلم النفس. خليني نعطيكم ان اكزامبل. سوبوزون انت قاعد في بلاصه وباش تقوم تروح على خاطرك تعب على الاخر, و vraiment tu n'en peux plus réellement, à peine tu vas pouvoir conduire jusqu'à la maison. يجيك صاحبك ولا صاحبتك يقولك وصلني مالا, هوني شنو انت باش تعمل؟ باش نسأل روحي توا انا كاني باش نوصله, اسكو باش نمشي وانا مرتاح وعامل جو ونحب نوصله, والا باش نوصله وانا ستريسي وعلى اعصابي وتعب وباش نزيد تعب على روحي. دونك سي لا ريبونس انه انا كي باش نمشي باش نزيد نتعب روحي و je serai stressée ou je ne serai pas bien, etc. Donc qu'est-ce que je dois faire? Je m'excuse auprès de lui et je lui dis non, je suis désolée, je ne peux pas, je suis très fatiguée, vraiment je suis très fatiguée. C'est le scénario contraire, c'est-à-dire que لقيت انه الريبونس ما يقلقكش وما عندك حتى مشكلة,
donc vas-y وصلوا. supposons tu as décliné معناها قلت له السيد هذايا قلت له راهو سامحني راني ما نجمش je suis vraiment désolée je suis KO. إذا كان السيد هذايا تغشش فأعرف حاجة إنه العبد هذايا أصلا ما يستحقش إنك تتعب على خاطره، خاطر هو يعرف إنه أنت d'habitude si tu n'avais pas à faire وإلا si tu étais dans un meilleur état راك وصلتو. دونك مش نهار اللي أنت تعب وغيالمون ما تنجمش قوم هو يتغشش، دونك فورسيمون ما يستاهلش إنك أصلا تتعب على خاطره. دونك سي تري امبورطون اني ما نظلمش روحي، والجمله هذه لازمك تعودها لروحك. مهم جدا انك ما تظلمش روحك على خاطر ربي هو اللي شايفك، وربي هو اللي شايف الخير، وانت تستمد قيمتك من عند الله. سي تو في لو كونترير شنو باش يصير؟ ماك باش تجيب لحياتك كان المستغلين. effectivement ونعرف اللي برشا منكم شافوه الاكزامبل هذيا، ويمكن يكونوا هما بيدهم تعدوا بيه في الخدمة. تلقاه واحد مسكين جايب ما عنده، عاطي من روحه أكثر من طاقته، معناها عاطي أكثر من طاقته، حتى نهار اللي هو مريض يمشي يخدم خدمته وخدمة غيره، ينهار كله هو يجري ويجري. فينالمون تلقى عروفاته ما يتلفتولوش، ونهار اللي باش يرقيو صحابه وهو لا، هو جبد لحياته وجلب لحياته الى اتيغي ظلم. علاش؟ على خاطر هو اصلا ظالم نفسه. وربي قالهن واعطانا خلاصة كل مشاكل متاعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. وما ظلمهم الله وإنما كانوا أنفسهم يظلمون. صدق الله العظيم. احنا خلينا نقول في العالم العربي، مش ما نقولش الإسلامي، ربيونا على حاجة غلطة واللي هي الاستغلال. معناها باش تقولوا لي حتى تفهموا، خاطر خليونا نقتنعوا انه اللي يحب روحه يتسمى اناني، وهذه اكبر مصيبه عملت وعامله beaucoup de dégâts dans la vie de beaucoup de personnes. خاطر هذا c'est un dégât psychologique d'ordre psychologique ويأثر برشا surtout je le vois cet exemple sur les mamans اللي كيف تخرج من الخدمة ما تخليش روحها نص ساعة ولا كالساعة من زمان تمشي تشرب قهوة ولا تفرهد روحها ولا تمشي تعمل حاجة لروحها، تمشي تجري باش تجيب صغيرها من الكراش ولا من الروضة، تقولك ليه قلبي ما عطانيش، ما نخرجوش معايا، ما نمشيش انا نعمل وهو قاعد في الروضة etc. واذا كان elle a décidé d'aller faire cette chose là، مثلا تقول انا خليني نمشي هالنص ساعة نرتاح قبل ما نمشي نجيبو من الكراش والا من الروضه، تلقاها تعدي النص ساعه هذيك عود ترتاح و elle se régénère elle se reprend en main. لا تلقاها شنو تقعد عندها تأنيب ضمير وانا وخليت ولدي وما تنجمش تتفرهد وتستمتع بالساعه هذيك اللي هي حقها، واللي هي مش فاهمه اللي هي هكاكا قاعده تظلم في روحها وتعب في روحها اكثر، تعب في روحها اكثر باللازم. وهو ربي يقولك، هو ربي سبحانه لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، تقوم أنت تكلف روحك حاجة أقوى من طاقتك باش ما تاخذش كالساعة روحك، باش من بعد تنجم تكمل وتنجم تتلهي بصغيرك وتنجم تسهر بيه وتنجم تعشيه وإتستغا إتستغا. دونك راهو اللي يحب روحه هو الذي يتبع دين الله الحق، يعني هو رقم 1 والآخرون رقم 2. أما الأناني الإيغويست هو اللي يقول أنا وطز في الآخرين. والأناني هو اللي وقت اللي يحب يوصل الحاجة وإلا يرتاح يعفس على الناس الكل ويذل الناس الكل ويتعب الناس الكل وما يهمه في حتى حد، المهم هو يوصل، المهم هو يرتاح، ما يهموش
دونك الإنسان si on peut appeler ça السوي اللي يستمد قيمته من الله هو اللي إذا كان حد طلب منه حاجة يشوف روحه اسكو مرتاح قبل وإلا لا. دونك أنا نمرو واحد ومن بعد يشوف الآخرين، معناها كانوا مش مرتاح ماهوش باش يعملها. توا جو في فوز اكسبليكي علاش صار هذا الخلط الكل وعلاش دخلت هالحاجات هذوما في المعتقدات وفي العادات متاعنا. En fait, à travers l'histoire, à travers العصور والناس حيات وناس توفات etc. شنو اللي صار؟ فما ان terme que je vais utiliser اللي هو الإيثار. تنفسر لكم شنو معناها. لو تيرم هذايا تم فهمه بالغلط، دونك تفهم بالغلط. كيف تفهم بالغلط؟ المفهوم الغلط هذاك توارثناه ودخل في عاداتنا وفي معتقداتنا. الإيثار في الأصل هو لو فات أني نعمل لك حاجة ونبدأ مستمتع وأنا نعمل لك في الحاجة هذيك. أنا نعمل لك في الحاجة على خاطر أصلا أنا مستمتع. دونك ان سنتيمون دو جويسانس وأنا مثلا كي طلبت مني أني باش نوصلك وأنا مستمتع. اترافير لو طون الناس فهمت انه الايثار هو اني يلزمني نعمل لك الحاجه هذيك ونعفس على روحي، حتى لو كان انا معينيش نعفس على روحي ونجي على نفسي اونيكمون باش نعمل لك الحاجه هذيك على خاطر هذيك هو الدين شنو قال. كي كومبليتمون كونترير اسكو ربي قال لنا اسكو الدين قال لنا، على خاطر هكاكا دون سو كالا باش نكون انا نظلم في نفسي. effectivement puisque الايثار هوني يولي انه لو فات اني نستمد القيمه من عند الخلق، وقت اللي انا je vais faire un bon geste pour une autre personne، ففي هذاك الوقت انا باش نؤثر على نفسي في حاجه وست بيرسون لا ما هيش مثلا باش تقدر اللي انا عملته لها. او انت مالغري اللي البيرسون هذيا ما شافتلكش بيه كومون دي وانت قعدت كمان مستمتع، فانت هوني تتسمى مؤثر. لو تقلقت فراك هوني قاعد تظلم في نفسك. فالمؤثر هو اللي يقول ويعمل لا غراتيتود نتاعو، ديما نقول لكم لا غراتيتود، ويقول له الحمد لله والشكر لله يا ربي اللي انت الهمتني وخليتني نعمل له هكا وانا عملت له هكا وهكا وهكا واثرت على نفسي دون سو كا، وهو اللي ما قدرش. تاخذ انت القيمه عنه ويكون عندك اجر. دون سو كا تكون انت دائما مستمتع وماكش مستني. d'ailleurs شكسبير يقول je me sens toujours heureux. Vous savez pourquoi? Parce que je n'attends rien de personne. La vidéo d'aujourd'hui elle est finie. J'espère الفيديو هذه يستناوها برشا عباد، دونك j'espère عجبتكم وان شاء الله نكون فدتكم. Ou donc n'hésitez pas à partager cette information, ces informations là كانك تعرفوهم surtout باش يعاونوا عباد. N'hésitez pas à le faire et je vous remercie d'avance pour tout et merci de faire partie de mon univers. Je vous aime beaucoup. Bye bye, à la prochaine.